لك اهلا خالد، انت هون؟ اهلا ابو البر، حيا الله. اشوفك هون عم تشتغل؟ ايه والله. كان محلكم هذاك سكرتوه؟ لا ما سكرنا، نقلناه على حلب، صار عندنا 3 افرع بعزاز وعفرين وحلب. طيب انا ما عم بشتغل، دبروا شغلي، شي شغله معكم ولو؟ لعيونك ابراهيم، بتعرف هالشغلة انت؟ خيو بنتعلم، بتعلمني. بعلمك، بس هون ما لازمنا عماله، بس على حلب هون بتشتغل. خيو معلش وين من كان؟ فوت لعلمك على المصلحة. يا رب. فوت الحقني ابراهيم. يا ابراهيم كونك ما بتعرف الساعة بالمصلحة بنحطك على تعباية الكعك وعلى الميزان. لك خيو تمام ما في مشكلة، المهم اشتغل. خيو هلا هون ما لازم نعمل، هلا بحكي مع المعلم وبخلي يحطك بحلب. يلا ما في مشكلة، تمام توكلنا على الله، المهم اشتغل يعني. تمام ما في مشكلة. احلى برهوم، تكرم عيونك. يلا يا محمد نظف لي هالصواني، سوي لي تنظيفة كويسة. يا رب يا كريم يا جبار، عليك الجبر يا رب. يلا يا شباب. لك وين الرجال على البسطة؟ على اساس راح يجيبوه. روح روح اود. لا سخن يا معروف. يلا على الكعك، يلا على الكعك، يلا على الكعك، طلع الرزق، يلا طلع الرزق. معروك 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 معروك. كعك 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 كعك. يلا عبي لهم، عبي لهم، يلا على الكعك، يلا على الكعك. 23 23. يلا يا ابني يلا عوام على السريع شوي. لك وينه هذا البني ادم؟ ليش ما عم برد علي؟ كعك يا دادا وسخن يا كعك، يلا على الكعك. تفضل معلم. دادا وسخن يا كعك، يلا على الكعك، يلا على الكعك. دادا وسخن يا كعك، يلا على الكعك. يلا نزلوا يا شباب، وصلنا. ضرب هذا الجبل هون، مسوق شو مسوق. لك لا جيت لا جيت. يلا يلا انزلوا يا شباب. ولك انت جابك لهون؟ يا معلم جبت هذا صاحبي ابراهيم لازمه شغل. انا يعني؟ ايه. وفي هذا معه ابن عمته. وانا يعني؟ ايه. وهنيك بقى لازم نعمل جبت هون على حلب لهون. ومين في هنيك ليش؟ هنيك في شباب. لك الله لا يوفقك بس. شو انا رايح؟ روح ان شاء الله. السلام عليكم. ارقد. يا معلم نحن نشتغل. ايه انتوا اشتغلتكم؟ بنقطف بنمسح بنبيع بنجري مصاري، من عند مصاري ما بدك ايش؟ شلون صوتكم؟ اوه جربنا جربنا. اجربكم؟ ايه. يلا. بزت بز. وش هالمناظر انتوا؟ انزلوا تحت غيروا لي مناظركم. يلا شوف. يا رب. يلا. يا عبود. ايه هذا معلم باينته بحب الحركة. ها باين، بتعرف نحن ام الحركات، ليك كلي حركات. لك شايفك تل اسمع، هلا شو بدنا نعمل؟ بدنا نصيح، بدنا بلكي بنستلم الغلة، بتعرف انت. وهلا اليوم واقفة لازم المعلم يكون مبسوط منا، فهمت علي؟ اصلي. يلا امشي يا رب. يا رب. تفضل. هذا كيلوين. ايه كيلوين. تفضل معلم. معلم هذا كيلوين. تبعك ليش؟ كيلوين. وين المصاري؟ والله يا معلم ما بعرف. تعال عندي ولك. ولك عم تسرق يا واطي، ولك ايام فضيلة بكره رمضان عم تسرق. طلع ولك انا هون ما تشوفك على البسطة ابدا. انزل لتحت. بموت فيه. انتوا شو عم تسووا هون؟ نشتغل نحن. يلا كل مين على بسطه، يلا نشوف. هذا الطويل ما بزبط معنا. انا؟ لا هذاك جنبه. ايه يلا طالع عندي، طال روح هذاك طرف. 23 معلم. طالع عندي. يا معلم لك لا. تعال يا معلم. طالع عندي ولك. خلص يا معلم يا معلم. لا ما في شيء معلم. سرق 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 من الغلة. عم قول له انه ينزل ينظف. يا معلم كذب. سرق من الغلة شفته انا. ايه معلم. فلا فيني ولك. والله يا كعك رخيص داخل كيس، قرب جرب. يا خميس يلا يلا يا شباب يلا. ارخص مكان بالعالم، جديد ورخيص ويهبل يجنن، قرب يا حباب. ولك خذهم كلياتهم، روح افطار هنيك، روح على فرن عزاز ما فيه حدا، روح يخرب بيتك شو بتاكل؟ شو اتفرج على حسين. احسن شيء اطرق لي كاسة شاي واتدرج فيها على مهلي يا رب. كعك رخيص تاخذ كيس اليوم خميس. قرب يا حباب، قرب. لك ايش عم تعمل؟ عم تبيعوا خضرة انتو؟ لا معلم، كعك. لك عم نبيع، عم نبيع كعك. وين المحروق؟ بعناه بعناه كله. قرب جرب كعك رخيص. بسرعة والله. اليوم خميس. لك انزل تحت، قول له نص المحروق، بكره رمضان، على السريع روح. يلا. كعك رخيص داخل كيس اليوم خميس. طويل الضخم. وينه؟ فوتوا جيبه. تفضل تفضل. السلام عليكم. اهلا. ايش كني؟ شلونك؟ ايش كني انتقلتوا يعني؟ ايه والله. عزيز دوار جميل؟ لا والله صرنا هون بباب جنين. الله يرزقك. لأنه ذاك المحل هون. الله يفتح عليك. ومحلنا الثاني صار عند دوار كافيه، بتعرفوا انت؟ ايه بعرفه. تفضل وين رايح؟ الله يرزقك، الله يديمك. لا روح والله. وين؟ اطلع عزيز. بالله؟ بدك كعك معلم؟ لك مو عم بحكي معه انا، روح شغلك. كاك كاك. تعال يا ابراهيم لعندي. ايه معلم؟ تعال عندي. كاك كاك، شو يا معلم؟ قرب لعندي. قل لي روحي. بتروح بتجيب لي عدة السحور. امرك. ماشي؟ okay. وبتجهز لي اياها لهون للشباب، وما بتروح عبين ما يطلع العجينة. ها؟ ماشي امرك. ايش عم بحكي معك؟ خلص وصل. ما بدي مشاكل، بكره اول نهار رمضان. ها؟ مسوك. نوال، خلص هات بقى قدم على الطريق معلم، يلا. طلع فيني. ايه معلم؟ بتجيب لهم سحور، بتدير بالك على المحل، انا طالع على عفرين. يلا كاك. يا رب، سلام مصاري عليكم. مصاري. لا ايش عم تسوي انت؟ ايش عم تسوي انت؟ مصاري مصاري مصاري.